قتلني ال vide، dégoûtage، ما جانيش الرقاد. قلت شنو ندير؟ نطلق حكاية العباسية ونرقد. اطلقت حكاية العباسية وقلعت كما نقول فيا، وجاو دوك اللي ما يتسموش وطلعوا في المازدا وهودوا من الفيرما وطلعوا ولدي ولدي. داتني عيني في وسط حكاية العباسيه. يا خوتي شت الويل، يا خوتي، من 2026 شت cauchemar. زفت 93 direct دخلت عند العباسية وقلت نعايش معاهم كي شغل عايش عايش. العباسية تحكي عند ودني، حكاية العباسية عند ودني تحكي، ودوك اللي ما يتسموش وذبحوهم كاع. وانا يا خوتي فطنت معرض معرض. هو عياكم ما ديروهاش وترقدوا. هي الحكاية تاعها ما شاء الله وشابين وكاع، بس على فات فيك درتها وداتك عينك على حكاية العباسيه. هاكا مارتي، هاكا مارتي، لا مش تشلوين.